وراك. واش هاد الناس هادو كاع اللي ضربتيهم كلهم حقروك؟ لا، حيت ما كاينش هاد الناس اللي ضربتهم، ما كاينينش. لا، كاينين في هولندا بعدا. اه oui، كاينين، وهذوك حقروني، oui حقروني. واش حقروك حيت انت مغربي؟ هذه كتشوف فيها مغربي وحسن منهم، فهمتيني؟ وعزيز عليا الوطن ديالي وعزيز عليا المغرب ديالي، وما استعرفتش بهم، ما استعرفتش ديك هولندا وما استعرفتش بالهولنديين. انا كنستعرف غير بلادي بولاد بلادي. وانا كيفاش واحد اللي كيبغي بلادو حتى لهذا المستوى غادي يجي لبلادو ويدير صداع؟ ما يمكنش. ديك الساعة ما كنتسماش انا مواطن صالح، كنتسمى مواطن فاسد. ماشي بصح، هذيك الراي اللي كنهز كذوب. لا، ما بلاد اخرين ماشي شغلي. هنا لا، هنا بلادي انا كنحترمها، كنحترم مواليها وكنحترم القانون ديالها وكنحترم الامن ديالهم وكنحترم كلشي، حيت عزيز عليا، حيت كنحترم الملك ديالنا وكنحترم بزاف، حيت ما نقدرش هنا ندير لا، ما يمكنش. واخا، غير يعني في هذا السياق تيتقال بانه انت دابا نفيتي بانك عمرك ما ضربتي، وكيتقال انه بعض الاحيان يعني كدير des réservations، يعني كتريزيرفي في شي، تتحجز في شي مطعم، كتبغيو ملي تيسمعوا بدر هاري كيقول لهم لا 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 لا، غير يهرس لينا الطوابل، يهرس لينا. oui، ما كاينش شي بلاصة في المغرب كامل اللي كنريزيرفي فيها وما كنلقاش بلاصتي، ما كاينش. دابا قول لي restaurant، انا وياك دابا قول لي restaurant اللي بغيتي، انا ما بغيتش نعيط نقول لك oui سي بدر عندنا البلاصة فوق الراس والعين، ونجي والناري مساكن اللي خدامين كنتهلا فيهم، كلشي كيتصور، كلشي كيفرح، كلشي واكل، كلشي صارب، كلشي كيدي خبزتو مع الدار. ما كاينش. دابا انا وياك قول لي restaurant تيجي حدايا، ال restaurant اللي بغيتي، دابا نعيط لهم نلقى بلاصتي. دابا تقولي لي يحضروها. يحضروها. واش لانك بدر هاري؟ لا، ماشي حيت بدر هاري، حيت كيعرفوا شنو هي. خايفين من الدق بدر هاري. كيبغيو بدر هاري، كيحبوه، وكي كي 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 كيخليوني نكون قدام دوك الناس اللي هما كيجيو عندهم، كيقول له يجي عندي فرانسوا ولا يجي عندي جاك، ويقول لك لا، يجي عندي بدر هاري، هو اللي يمشي قدام كل واحد، حيت دوك الناس مواطنين صالحين كيعرفوا شنو هي القيمة ديال واحد اللي كيطلع الراية ديال المغرب. هادشي علاش كيعطيوني. ولكن كاين بزاف د الناس كيخافوا الغضب ديال بدر هاري. ضروري يخافوا من الغضب ديال بدر هاري، وبزز عليهم يخافوا من ذاك الغضب. ونفسر لك علاش. حس براسك؟ لا، ماشي حس براسي، حيت انا كنعرف، الحمد، اعوذ بالله من كلمة انا، النية ديالي صالحه، انا ما فيهاش الغدر وما فيهاش الكذوب، والسيد direct انا هكا كيقراوني، انا اغراز اغراز، ما كنعرفش اليمين اليسار. والناس اللي فيهم داك اللي كيدوروا بحال الحنش، وهادوك يخافوا مني بصح، هادوك خصهم يخافوا مني، حيت انا ما كيعجبونيش دوك الناس. هذه كنقولها لهم ونقول لهم حتى في الراديو، ودابا كنقولها الان، هذوك الناس يخافوا مني oui، ولكن لا كنتي راجل معقول والنية صالحه وما فيكش الغدر وما تخافش مني انا. واخا، ندويو على هولندا، ويعني بعض اكيد انه داكشي اللي وقع لك في هولندا راك باغي تنساه، ولكن فقط من اجل التوضيح. لا لا، ما نساش، لا، ما بغيتش ننساه. ما بغيتيش تنساه؟ لا. علاش؟ حيت هذاك هو اللي كيقريك. انا ما كنساش الحوايج اللي كيطراو ليا، طرات ليا oui بصح، وانا خطات وكنستعرف. كتبغي تزوج شحال كتبغي دير الحلال، فهمتيني؟ ما تنساش عاوتاني عندك والدي، كل واحد كل مرة كتكبر كما قلت ليه اللهم الغفور الرحيم، فهمتيني؟ كل مرة كتجي تشوف حياتك كتقول شو سبحان الله زدت لقدام واحد شوية شوية بشويه، فهمتيني؟ وتا الزواج فرض علينا حنايا ونكبروا ولادنا، فهمتيني؟ كل واحد، ودابا كتفوت 5 سنين كتفكر كتقول اوه شو سبحان الله تزوجت بنتي كبرات، فهمتي؟ واحد غادي وكيدير العقل، الله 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 راه كيهدي، وكاين اللي كيتهدى في مرة وكاين اللي شوية بشويه.